كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير ولقاكم الله بصحه جيده وباحسن باذن الله. شوفوا تبارك الله الدنيا هنايا خرجت واحد التجريده تبارك الله الدنيا فيها غزال، الربيع فن غزال دير بحال الفصه من عند الله، نايض بحال هكاك بحال الفصه كيبان. تبارك الله كيف داير، وقلت نشارك معكم هذا الفيديو. شوف كيف تبارك الله غزال الربيع ديالو فن غزال. شي كيف داير الربيع، وهذا تبارك الله عير بوحديتو. هذه دابا راه هي الله ناي غادي نبرك نوريكم. هذه هي القرنينه، بغيت تعرفوا القرنينه. هذه هي القرنينه، كانوا الناس كيشدوها وكينقيوها ويغسلوها، دايره بحال سميتو ديال الخرشف، كيفوروا عليها البلبوله، يفوروا عليها شحال من حاجه، كيفوروا عليها هي دوك الجديرات ديال اللفت. على بكري هذوك جديرات اللفت دوك سميتو كاع ما كانوا كيلوحوهم، ودوك الراس الدنجال كاع ما كانوا يلوحوهم كاع. دابا ولاو كيلوحوا كلشي. شوف تبارك الله سميتو فيه بحال الماء مع كاين في الظل داير بحال الماء. شوف تبارك الله شحال زوين. انا كنقدم لكم هاد الزهره تعجبكم ان شاء الله. شتي كيف داير؟ شوف تبارك الله هنا في هاد البلايصه كاين القرنينه بزاف. ها هي الشيعه، ها هي شوف كيف نايضه هنايا. هذه راه هي نقطع لكم حيده باش تشوفوها. هنا دايره بحال دوك الجديرات ديال الخرشف. ها هي هذه راه كانت كتنقى وكتكال. شتي كيف دايره بحال الخرشف. سبحان الله، يا ربي تسمح لي قطعت هذا العريش. شتي كيفاش كتبان الدنيا زوينه تبارك الله. خرجت هنايا قلت ضربه دوره نخرج هنايا نتجمل شويه وانا نقول انا كنفيلمي لكم واحد النحيله. شوف الدنيا كيف دايره. انا جيت هنايا للظل شويه. شوف تبارك الله كيف دايره. ها هي دابا شوفوا تبارك الله الربيع الدنيا زوينه. كيف دايره الدنيا غزاله فنه بزاف. والربيع وداك الربيع باقي زوين ونقي. شتي كيف داير. شوفوا هنايا ها هي القرنينه كما قلت لكم. ها هي تبارك الله هنايا كاينه بزاف. كاينين بعض البلايص اللي ما كتكونش فيهم. ها هي كاينه وحده ها الاخرى. ها انت دايره كانوا كيقلعوها كيقادوا لهداك الجدير ديالها. ها هي شتي كيف دايره. هذه كانوا كينقيوها وكيشدوها وكيفوروا عليها. شتي كيف دايره. ونتمنى نلوح لكم هذا الفيديو. انا اول وحده نلوح لكم هذا الفيديو ديال الربيع. نتمنى من الله يعجبكم. ها تبارك الله الربيع كيف داير. تبارك الله الربيع. وهو نتمنى من الله يعجبكم هذا الفيديو، تكون اول وحده لاحت لكم هذا الفيديو ديال الربيع وديال الطبيعه ويعجبكم وتخرجوا في هذا سميتو. تبارك الله شتي كيف داير. سبحان الله العظيم. هاد النبته هذه قليل فين كتلقايها في شي مناطق اللي شويه. هي تبارك الله لقيت واحد الحبه هنايا هي نايضه. هذه ما عرفتش هاد الربيع اش كيقولوا ليها كاع. وهذا داير بحال الكازو. شوف الدنيا كيف دايره. تبارك الله الربيع طوال. شوف هنا قداش كيبان. ها هو ثاني هنايا تبارك الله قداش كيبان الربيع هنايا. هنا راه بقى كيطوال تتكا. شوف هنا تبارك الله فيه الماء باقي فيه داك الندى باقي فيه. نتمنى من الله نقول لكم السلام عليكم. نتمنى من هذا الفيديو يعجبكم ودخلوا للقناه ديالي وصلكم الجديد ويعجبكم هذا الفيديو. وانا صورت لكم الربيع، صورت لكم القرنينه هذيك النبته، كل حاجه كنصور لكم منها شويه. هنايا داك الربيع قليل ديال. نقول لكم بقاو معايا حتى الاخير الفيديو. نتمنى من الله يعجبكم هذا الفيديو، تابعوا معايا حتى الاخير. هانتوما البنات هذا هنا راه الكركاز. ها هو تبارك الله كيف داير. راه بدات الدنيا. شوف هاد النحيله
هنا تبارك الله راه زوين. هو هنايا هادي راه الحريقه الملسه مزيانه للشعر، تخويو عليها الماء طيب تديوها معاكم للحمام، مزيانه للشعر هادي. ما حد دابا كاين هاد سميتو ديالها، ما تضيعوش الفرصه. هذه الحريقه الملسه سميتها بالرمرام، كتكون رطبه. نتمنى من الله تعجبكم وتوصلوها وديروها للشعر ديالكم، وتابعوا معايا الفيديو الى الاخر. وهذه هي القرنينه اللي كنت كنقول لكم دابا شويه. ها هي شتي داك العود ديالها، ها هو كيف داير بحال السبول. هذا كيتنقى وكيتكال، كيكون حلو زوين. نتمنى من الله تعجبكم، وتا لقيتوها في شي بلاصه هي شتي كيف دايره. هذه هي القرنينه، راه كتكال زوينه وكتكون غزاله. نتمنى من الله تعجبكم، ولا لقيتوها شي بلايصه ما تضيعوهاش، كلوها راه مزيانه كدير المناعه. وهنا شوفوا تبارك الله الخبيزه قداش كبيره، شتي الخبيزه قداش بدات كدير في الزريعه. هو تبارك الله. شوف هنا تبارك الله الربيع كيف داير. ايوا شوفوا الربيع كيف داير. وهاد الربيعه سميتها ملبينه، ملي كتقطعيه كيخرج منها الحليب. ها شوف كي دايره، انا قطعتها شوف كيخرج منها الحليب. سميتها ملبينه، سبحان الله. شتي كيف دايره. هي هادي كيقول لها ملبينه. شوف تبارك الله قطعتها كيخرج منها الحليب، شتيها سبحان الله. هو تبارك الله الشيف الربيع والدنيا زوينه فنه فنه. شوف الدنيا كي دايره غزال. شوف تبارك الله الكركاز، هذا سميتو الكركاز. هذا النواره سميتها كركاز. شوف كيف داير. هذا سميتو الكركاز، ها هو كيف داير. هو شو الكركاز قداش زوين. ورا ربيع نايض، ولكن كل حاجه فيها نايض فيها شويه، شي ما نايضش الربيع. هاد الربيعه هاد النبته هذه هي ايرني اللي كانوا كيقولوا بكري سميتها ايرني. هي هادي كل حاجه كنقول لكم شنو سميتها. هنا راه كاين شويه الورد، كاين شويه هكا وشويه هكا. تبارك الله شويه شويه هكا وشويه هكا. هذا هنايا هذه سميتها كرع الدجاجه. ها هي كرع الدجاج، هذه سميتها كرع الدجاج. كنهدي لكم هاد الوريدات وهاد الزهيرات، كنهديهم لكم. ايوا نتمنى هذا الفيديو يعجبكم، ادخلوا للقناه ديالي يوصلكم الجديد. نتمنى من الله نكون عند حسن الظن ديالكم. وهذه راه هي كتباع مزيانه. هذه الا كانت في شي بلاصه نقيه وتعرفوها نقيه، الا مشيتوا للعروبيه، هذه راه هي دايره بحال لي زيبينا. هذه راه كطيب، كتداري هي شويه زيت العود وشويه ديال الثومه، وكتصوطها في المقله وكتكل مزيانه لفقر الدم، مزيانه شحال من حاجه. ها هي شوف كيف دايره. هنايا نايضه هنايا، وبنادم على حسب كيقدر ياكلها كيقدر ما ياكلهاش. وشو تبارك الله الربيع. انا عاوتاني رجعت لكم بليصه اخرى ثاني ديال الربيع. شو الربيع هنا كيف داير زوين وغزال تبارك الله. وراه هذا هو الفصل ديال الربيع اللي بغى يخرج.
ايوا نتمنى تعجبكم هاد الطبيعه وهاد الورد، ونتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم، ونقول لكم نهاركم مبروك. السلام عليكم، الله يعاونكم ونهاركم سعيد.